هذا حال المرة هسه بالبيت من تسوي كليچه. هلا عظامة، تعالوا نسوي كليچة العيد. بس شنو، اني ما لقيت عندي حلقوم بالبيت، لقيت هاي الحلاوة مال الجزر، فشنو قلت؟ يلا هي حالها حال الحلقوم، واقعد احشي الكليچة حلاوة جزر. اكو ناس يحبون، هاي طبعا هيك صارت، اكو ناس يحبون يحشون الكليچة شكر ومبروش اللي هو جوز الهند، اكو ناس تحب السمسم، واكو ناس تحب التمر والحلقوم، بس انا اكثر كليچة احبها مفضلة عندي هي مال الجوز. اطيب كليچة، مو الكل يحبها، ناس تحب مال التمر والحلقوم، بس اني دائما مختلفة ومميزة. طبعا الكليچة بالعيد مثل القمر والكاهي، تخلص ما تلقوها. يا هي ابدي، انا جبت الكليچة بس بالتمر. سنة خير وسعادة والفرح بيكم يزيد، كليچة ام التمر لعيونكم بالعيد. طبعا الكليچة هي مو بس بالعراق، بكل الدول، يعني هي حلويات شعبية بالعيد وهي ثقافة بكل الدول، بس كل دولة لها اسم. مثلا السودان ومصر يسموها كحك العيد، بالعراق كليچة، بدول الخليج والأردن ولبنان وسوريا يسموها معمول العيد، وبتونس والجزائر والمغرب اسمها المقروط. حتى طريقتها يعني مختلفة، بس يعني من شفت الطريقة مالتها عجبتني، حسيتها كلش طيبة. عظامة، كل عام وانتم بخير، عيدكم مبارك، أنا أحبكم هواية. اكتبوا لي شنو مشاريعكم بالعيد، وين راح تروحون، وين راح تطلعون، حتى أنا هم أروح.